سلمي الله هذا النهار انني نركب في القطار ما بين مراكش وفاس، الدرجة الاولى، زعما première classe. كنشوف العروقات اللي هابطة عليا، زعما راه حنا فصل الصيف مخلصين première classe، ويحزنني ويؤسفني ان تكون هذه الحالة ديال السكك الحديدية. دائما تنقول ما تنبغيش نقول شي حاجة اللي كضر بالبلاد، ولكن والله الا j'ai honte بالله. هيا الناس مساكن في première classe ما بينهمش. السلام عليكم. بداية، هذا الحق اللي طالب به هذا السيد هو حق مشروع، ونتمنى من المسؤولين يوفروا سبل الراحة للزبناء ديالو. لكن الجملة اللي استوقفتني، مع احترامي وتقديري لهذا السيد، هي داك العبارة ديال ما بغيتش نضر البلاد. وانا للامانة خديتها بحسن نيه، ما باغيش يعني بلادو المغرب تبان في واحد الصورة ماشي هي هذيك ولا ما عرفتش. عموما انا خديتها بحسن نيه، لكن بقيت كنتامل في هذه العباره. يعني مثلا انا الا طلبت من المسؤولين يوفروا مثلا المرافق العمومية في مدينتي ولا واش هكذا كتقراوها ولا غتاطروني انني اشوش على البلد واضر بالبلد؟ يعني ما من حقيش انا تكون عندي سيارة ومرة مرة نجرب هاد الابتلاءات ديال الصهد، ال clim ما كايناش في ال train، TGV وقف ولا تعطل؟ يعني خص واحد الطبقة او واحد الفئة تعيش مستقره والباقي انه ما خصوش يتكلم، ولا تكلم راه كضر بالبلاد. وبقيت كنسول راسي كيفاش كنضر بالبلاد؟ واش كنضر بالبلاد ولا الناس اللي مستافده في البلاد؟ حيت البلاد normalement بهذا المعنى، البلاد كيقصد بها الوطن او الدوله، واخا راه كاين فرق ما بين الوطن والدوله. عموما علاش غادي نضر انا البلد؟ يعني الا قلت نصلحوا الطرقان، المرافق، الفساد كذا، غادي نضر؟ بالعكس، البلاد محتاجه هذا المواطن هذا اللي يقول صلحوا، راه عندنا واحد الحفرة هنا، راه عندنا مشكل هنا، المقاطعه، البلديه. بالعكس، هذا هو اللي تيبغي البلاد، وما عمر بلاد كتضر بهذه الفئة هذه، ومحتاجين هذه الفئة هذه. ودابا تخيل معايا هذا السيد ما قدرش يصبر للصهد، وتخيل ناس كاينه، استاذي الكريم، كتولد في الباب السبيطار، كاين ناس غير باش تعمل شي تحاليل كتسنى الاشهر، كاين ناس عندها شواهد، ولا هضرنا غنتسماو كنضروا بالبلاد. تخيل معي، وهذا هو المؤسف. علاش باغيين تلمعوا الصورة للبراني على حساب حنا ولاد البلاد؟ لماذا؟ انا نشوف ولد بلادي ولا بنت بلادي عايشه مزيان، البراني لا اراه، يقول في المغرب اللي بغى يقول، لا اراه. بحال داك الام المغربية ديال الصالون المغربي، ديما خصها بقى الصالون للضياف وحنا ما نستافدوش منه، ما نستافدوش من الكيسان. علاش؟